المؤلف والكاتب الصديق والزميل السي إبراهيم حريري. تفضل. شكرا سي وفي، شكرا للحضور الكريم، شكرا للكونفدرالية الناشرين الصحف الإلكترونية والإعلام. المداخلة اللي غادي تكون يعني مصباح حول كيفية طرح المنتوج الثقافي على المستوى الرقمي. الملاحظة اليوم اللي كنلاحظ أنا كروائي كمثقف كنحاول يكون عندي مكان ديالي في المكان، ما يسمى بالمنصات الثقافية اليوم غائبة ليزابليكاسيون، غائبة ليزابليكاسيون كولتوريل مثلا ديال الشعر المغربي، ديال الرواية المغربية، ديال القصة المغربية، غائبة على مستوى جوجل ستور وليزابليكاسيون. ما عندناش إمكانية مثلا اليوم باش بغيت نعرف مثلا بعض الدواوين الشعرية لشعراء مغاربة، ندخل جوجل ستور وندير الشعر المغربي واعطيني واحد المجموعة من الشعراء. الأكيد أن كاين إشكال ديال يعني ماذا سيربح الشاعر، ماذا ستربح دار النشر، لكن هناك دائما كاين إجابات. أنا حضرت واحد الورقة إذا سمحتوا لي. أولا كان يعني بالنسبة للكتاب هما نوعا ما محافظين، وهذه المحافظة ديالهم كتجلى ديالهم يعني حتى الكتاب اللي كيدعوا التنوير وكيدعوا الحداثة هما في العمق ديالهم هما مثقفين يعني كيكونوا محافظين. هذه المحافظة كتجلى أساسا في يعني في لاميفيونس، في التخوف من كل ما هو حديث، والرقمي مازال عندنا حنايا في المغرب مازال نوعا ما حديث، وبالتالي أن يعني الانطلاق من الورقي التواجد في الرقمي اليوم كيشهد واحد النوع من الفتور ونوع من التخوف. التجارب الدولية في هذا المجال كاين جوج الأنواع ديال التجارب. كاين التجارب ديال أن الكتاب معين، وحنا إن شاء الله غادي نديروا هذه التجربة مع السي الوفي ومع الكونفدرالية، غادي نحولوا هذا الكتاب إن شاء الله اللي هو الرواية ديال التجربة نحولها للعالم الرقمي، وتحاول أن يعني بتوفر المجهودات أنها دير لها واحد الدعاية على المستوى الرقمي. أنا كنتكلم هنا، أنا كنتكلم على بعض التجارب الأخرى، وأن في كتحول المجال الرقمي كاين جوج الإشكاليات. أولا الإشكالية أن في العالم الرقمي غادي يكون أنا غادي ناخذ باريزونبل غادي نشري العالم الرقمي، غادي نشري هاد لا فورما نشريها PDF، غادي نقدر نحولها لجميع الأصدقاء ديالي وبالتالي ما غاديش يشريوها. الحل ديال هذه المسألة هو حل تقني كذلك. اليوم كاينين دي فورما PDF اللي فورما نون تيليشارجابل اي نون كوبيابل، يعني ما كتكوبياش وما كتيليشارجاش، هنا خاصك تقراها في لابليكاسيون. هنا كيعطينا دو سورت، جوج الوسائل لبيع المحتوى الثقافي في العالم الرقمي، سواء البيع عن طريق الشراء، انا غادي نشري هذا الكتاب او كتاب ديال الصرف المروي او كتاب ديال الشاعر مثلا بورقوس اللي معنا اليوم، غادي نشري المحتوى الرقمي وغادي يعني غادي نخلصو وغادي يدوز مباشره عند الناشر، والناشر هو اللي كيحمي الحقوق ديال المؤلف. هذه وضعيه قائمه اليوم وهي معروفه اكثر، ولكن هناك اليوم كذلك على المستوى الرقمي كاين امكانيات اخرى. كاين امكانيه ديال ان فوا غادي نعمل نون تيليشارجابل نون كوبيابل، غادي نعمل ان يكون واحد الشركه مثلا مسانده. علاش اليوم مثلا ما كنتكلم مثلا اتصالات المغرب تقدر تكون او كشركه اخرى او لا CDG مثلا انها تكون كتدعم هذه المنصات مثلا اللي كنتكلموا عليها، المنصات الثقافيه، منصه مثلا شعر مغربي، منصه الزجاج المغربي، منصه قصه قصيره مغربيه، منصه روايه مغربيه الى اخره. هذه المنصات انا يعني ما يكونش عندك امكانيه باش تيليشارجيها وباش تكوبيها، خاصك تقراها، وبالتالي في وقت القراءه كيكون وقت ديال الزمن الاشهاري اللي غادي نبيع فيه الاشهار، وان المؤلف والناشر مثلا اللي كان عنده ناشر انه الربح ديالو يكون من الاشهار.
هذه وسائل تقنيه يلجؤوا لها اليوم في المستوى الدولي يلجؤوا لها. ومثلا في التجربه الفرنسيه على المستوى الانتاج الرقمي اليوم دور النشر الرقميه في فرنسا مثلا اللي كنتبع الاخبار ديالها كتقوم بواحد التجربه رائده على المستوى الرقمي، وان الكتاب الرقمي في العقده اللي كيكون بين الناشر والمؤلف ان واحد النسبه كبيره ديال الربح كتكون عند الكاتب، ولكن الكاتب كيكون انه خصو يدير واحد المجهود اضافي باش ينشر الكتاب ديالو على مستوى وسائل الاتصال الاجتماعي باش يكون البيع ديالو وبالتالي تكون الربحيه ديالو اكثر. هذا الانتاج الرقمي بهذه الطرق معينه اعطانا كذلك حتى ان المستوى الانتاج الورقي اللي هو خصنا ننتبهوا ليه جيدا انه مضر بالبيئه، لان عدد الاوراق اللي كاينه في هذه الروايه راه هي شجره او شجرتين، وما عندناش في المغرب اليوم امكانيه باش نديروا لا ديستركسيون ديال الكتاب اللي ما كيتباعش. فنرجع للتجربه الفرنسيه في هذا المجال. التجربه الفرنسيه ينفع الكتاب الورقي كيتحول للرقمي الا ما كانش كيتباع بواحد الصيغه معينه كيحافظوا على بعض النسخ الورقيه وشي الاخر كيدوز لا ديستركسيون باش كيدير الى اعاده التدوير. الصناعه الورقيه اليوم في فرنسا مثلا واحد اكثر من 30% ديالها كتقوم على اعاده التدوير. نخرجوا من هذا المجال ونقدم لكم اليوم ان شاء الله نقدم لكم الروايه ديالي اللي غادي نحولها ان شاء الله بمعيه ديال الكونفدراليه نقدموها في المجال الرقمي ان شاء الله. الروايه محجوبه هي اللي قدامكم صادره عن دار افريقيا الشرق، تزيينها لوحه جميله جدا للرسام مغربي السي عبد الله اليعقوبي، هي مسمات اللوحه اسمها لا بلاد. بالنسبه للروايه كشكل هي كتتكلم على واحد التاريخ ديال المغرب طيله القرن العشرين من 1908 الى اواخر السبعينات. 1908 بالنسبه لي كروائي كمؤرخ هي سنه فارقه اللي كيعرفوا التاريخ. سنه 1908 هي السنه ديال البيعه المشروطه اللي عطات التواجد ديال مولاي عبد الحميد في مكان مولاي عبد العزيز على سده الحروب. ما كانش هذه البيعه المشروطه الشيء اللي كان امبوسابل بالنسبه للمغرب طيله القرون الاخرى. لاول مره يعني الراي العام ان كيوصل انه يغير السلطان وكيشترط عليه انه يقاوم المستعمر الفرنسي اللي كان على الابواب. البطل ديال الروايه اللي هو سعيد المالولي غادي يشارك في هذه الحركه ديال 1908. التطور ديال الحكايه اللي هي كتكلم على تاريخ المغرب انطلاقا من تاريخ واحد المنطقه معينه اللي هي منطقه الشرمه، انه المنطقه ديال الشرمه كتكلم على التاريخ ديال هذه المنطقه. البطل اللي غادي يشارك غادي يتعرض لمجموعه من المضايقات اللي كانت معروفه في التاريخ المغربي كنسميوها التستريك. بالنسبه للناس اللي عندهم فورناسين سي لا ديبوزيسيون، يعني كيقوم الكيان بتتريك جميع ممتلكات الشخص المعين تجريده من جميع الممتلكات ديالو. خلال هذا العمل ديال التجريد غادي البطله ديال الروايه الاسم ديالها محجوبه اللي كتاخذ منها غادي تفقد العقل ديالها وغادي تلوح الملابس ديالها. هنا كنتكلم على واحد روايه حب، قصه حب جميله جدا في الباديه المغربيه، وهي بالمناسبه تجربه حقيقيه على امراه اللي كانت كتلوح الملابس ديالها كامله، كتجرد من الملابس ديالها كامله، والزوج ديالها كان كيتبعها دائما وكان دائما كيتصرها باش يسترها راه كما كنقولوا عندنا بالدارجه.
اليوم 14 فبراير هو عيد الحب، هو يعني ما كاينش ما أجمل من الحب والوفاء. الحب بدون وفاء لا يسمى حب. كتطور الحكاية، كتطور الرواية، أن في إطار الحمق ديالها اللي هو كنشير ليه لأنه هو نوع من حمق البلد اللي كان في خضم الاستعمار. غادي يدخل الزوج ديال البطلة، غادي يدخل في الحركة الوطنية، غادي تكون واحد المجموعة من التجارب يعني الحجوبة غادي ترجع للعقل ديالها، غادي يرجع بحقه، غادي يكون واحد التجربة أخرى اللي هي استرداد ما ضاع من خلال فترة القياد. كنا كنتكلم على 3 القياد في المنطقة اللي دازوا حقيقة، اللي هو القائد الحاجي والقائد حميد الحلوف وقائد حميدة. هذه المجموعة ديال القياد اللي تركوا هذه العائلة وخلوها يعني كما يعني خلوها على الدس كما كنقولوا في الدارجة. وبالتالي ان بعملية الاسترداد اللي غادي تجي من بعد الاستقلال، استرداد الحق، اكيد ما غاديش يوصلوا حتى النتيجة لاسباب معينة من خلالكم باش تعرفوها ان شاء الله. بالنسبة للرواية غادي نعطيكم فقط بعض يعني بعد ما قيل في حق هذه الرواية. الناقد محمد عملوط قال فيها في حقها انها رواية اللي كتشكل فيها تشريح في لاوعي الاستبداد اللي كان في المغرب. التاريخ ديال القرن العشرين هو تاريخ ديال الاستبداد. اليوم ابتداء من سنة 2000 اضطرينا أننا نديروا في المغرب ما يسمى بالمصالحة باش نحافظوا باش نضمدوا الجراحات لسنوات الرصاص اللي جات من بعد الاستقلال. كما قبل الاستقلال ما كاينش اللي يفكر في تدمير هذه الجراحات لأن عاشوها ناس كثار ودمروا فيها عائلات كثيرة. قال في حقها الناقد عبد العالي الدمياني أنها رواية حول الغمة المغربية. يعني هذه التجربة ديال المغرب اللي دائما كاين شي حاجة اللي كتكون ناقصة، اللوحة ما كتكملش. وإن شاء الله مع الكونفدرالية أننا نطور هذا الكتاب إن شاء الله على المستوى الرقمي، وتكون تجربة إن شاء الله نوعية. وشكرا جزيلا للكونفدرالية وشكرا لكم جميعا. شكرا سي ابراهيم، تبارك الله عليك. في الحقيقه انا ما بغيتش تشرط بزاف الروايه باش تخلينا نمشيو لا ويكون ذاك التشويق في القراءه ديالها. نمر مباشره لان ضيق الوقت راه تم علينا مجموعه ديال الحوايج ما نخدموش بها. الحضور الكريم اللي بغى يتدخل واللي بغى عنده شي سؤال